هول ولاد بدهم ياكلوا، ما فيكن تعملوا فينا هيك. عم ببرم على كذا صيدلية للاقي حليب لابني، بدي اترجى فلان وعيلتين بليز، اذا اجاك حليب بليز احسب حسابي بمجمع او مجمعين لابني. هيدي فكرة انه تروحي على السوبر ماركت وتجيبي اغراضك مثل قبل كله بنفس الشهر، هيدي نسيناها. بدي اجيب حليب لابني، بدي ابرم مدري كم صيدلية ويا ريت بلاقي، وما بلاقي صيدلية تعطيني حليب لأنه مقطوع. حفاضات كمان مقطوعة، كل شيء عنا مقطوع صار بالبلد. كتير شيء متعبني نفسيا لأنه كتير بخاف إنه مشان أربيه إنه موت مثل غيري بشي انفجار. كرمال ابني مستعدة أعمل كل شيء، كل شيء. الله يسامحهم، عن جد أنا عن جد الله يسامحهم شو عم يعملوا فينا.